ونحن يا أبا الأحرار يا سيدي على دربك سائرين، ونقول وما زلنا نقول هيهات منا الدلة، ونقول أيضا لا تراجع لا تراجع حتى الناصر. احنا مو كلام هذا فضفاض، احنا رايح نواصل المسير مثل ما اخوتنا الفلسطينيين جاهدوا مع اسرائيل اكثر من 60 عام، احنا مستعدين نواصل الثورة حتى 10 سنوات، حتى 10 سنوات، حتى 10 سنوات. اخواني، السلطة في هذه الايام تستهدف آباء الشهداء بعد أن تورطت في جرائم قتل وانتهاكات دون محاسبة أي مجرم قاتل أمام القضاء، وهي مدانة أمام المنظمات الدولية، وهي تريد إغلاق ملف الشهداء عبر تسوية لمجموعات من يتقبل، طبعا المجموعات من أحد آباء الشهداء، من يتقبل بالتعويض، من يقبل بالتعويض عن طريق مؤسسات رسمية مثل أموال القاصرين أو منظمات خارجية غير معلومة. فنرجو الحذر إخواني، نرجو الحذر وعدم التعاون مع هذه السلطة القاتلة المجرمة، وعدم القبول. وأقول لإخوتي تذكروا التعدي على الأعراض بالبحرين، بس إذا تأكدت رايح أكشف من قبل بأي تعويض أو تفاهم مع هذه السلطة تحت أي ذريعة كامن، لأن رايح تلحق التهمة بجميع آباء الشهداء. فالرجاء كل الرجاء، هذه يجب أن تصل إلى الأذهان، واخذوها بعين الاعتبار. ونقول بصورة واضحة رسالتنا للسلطة، نطالب بالقصاص، القصاص ثم القصاص ثم القصاص، ولا شيء غير القصاص. نطالب بالكشف عن الأسماء والصور المجرمين القتلة عبر وسائل الإعلام والتلفزيون الرسمي والجرائد الرسمية. نطالب بحكومة انتقالية ووجهة محايدة للتسوية، وملف الشهداء ليست ورقة مساومة للبيع. هذه يجب أن تفهمها السلطة. لا تعامل معنا معكم، انتم خونة، انتم غدرة، انتم غدرتوا بهذا الشعب البريء. سنواصل، ومثل ما قلنا لا تراجع، لا تراجع مع هذه السلطة ولا تفاهم مع هذه الحكومة الظالمة. ويجب على هذه الحكومة أن تعتذر، المجرمة أن تعتذر وتستقيل فورا بدون تردد. لا تفاهم معكم. إذا كانت تريد مصلحة البلد والمواطنين، هذا إذا كان عندهم ذرة حياة، بعد اللي سووه خلاص ما عدنا نسمع لكم أي كلام. والخروج من الأزمة، وسنواصل ولو اقتضى الأمر حتى لو 10 سنوات. احنا نجاهد، الفلسطينيين مهم أفضل منا، احنا نتعامل إياكم مثل ما الفلسطينيين يتعاملون يا إسرائيل، نفس المدى. انتم عدو، احنا نقصد الرموز العائلة الحاكمة تحديدا، هم أعداء الشعب البحرين. عدونا رموز العائلة الحاكمة فقط، وليس شعب البحرين ككل أو طائفة على طائفة. احنا أبناء الحسين وأبناء صعصعة. لا تراجع، لا يمكن نبايع الغادر، لا يمكن نبايع القاتل، وهيهات منا الذلة.